اهلا بيكم اعزائي المشاهدين. قبل ما نبدا فيديو النهارده احب اعتذر لكل الناس اللي بتبعت لي على دوائر معينه او مشاريع معينه وبتاخر عليها في تنفيذ المشاريع دي او الفيديوهات دي، وده ببساطه لضيق الوقت والطلبات كتيره في التعليقات، وبالتالي ده بيصعب علينا تلبيه كل الطلبات، ولكن انا بسجل كل الطلبات دي وان شاء الله مساله وقت. كمان اتوجه بالشكر لكل الناس اللي بتدعمنا، ويا ريت المزيد من الدعم. محتوانا صعب جدا والاستمرار فيه اصعب، وبالتالي محتاجين دعمكم، الدعم باللايك للفيديوهات والتفاعل في التعليقات. كمان عمل شير للقناة والفيديوهات على السوشيال ميديا الخاصة بيك. كمان الدعم بسانكس أسفل الفيديو والانتساب للقناة، ده طبعا بيشجعنا على المزيد من الفيديوهات والاستمرار في تقديم كل الفيديوهات المكلفة بنقدر نقوم بيها. كل الشكر والتقدير للجميع. نبدأ فيديو النهاردة، وإن شاء الله النهاردة معانا دايرة سوفت ستارت. كنا اتكلمنا في الفيديو السابق عن الدايرة دي، ولكن من خلال الريلي وانتي سي. كانت الدايرة بسيطة جدا، ولكن كان بيعيبها عدم انتظام تدرج السوفت ستارت. يعني الجهاز هيعمل بباور ضعيف، ثم عند لقط ريشة الريلي هيعمل بالفول باور، فبيكون في هزة او في ريبل، ولكن طبعا افضل من تشغيل المحركات بشكل مباشر على الباور. النهارده برضو معانا دايرة بسيطة جدا للسوفت ستارت. طبعا انا بحب لما نتكلم عن موضوع نعمل فيديوهات متتالية عشان الناس تكون متابعة معانا، كمان بنكون مركزين اكتر في الدايرة دي، وبعد الانتهاء من الموضوع ده بندخل على موضوع اخر في فيديوهات اخرى. فالنهارده جبت لكم برضو دايره بسيطه تتميز بتدرج متساوي في التيار والجهد على الحمل، وبالتالي هيكون اقلاع جيد جدا لاي محرك دي سي. وممكن نزود قدره الدايره من خلال المكونات زي ما هنشوف مع بعض بعد الفاصل. تابعونا. الادوات اللي هنحتاجها النهارده بشكل اساسي مسفت باور. اي مسفت باور عندك، اي ار اف زد 44 او اي ار اف 3205، كل دي ترانزستورات باور، ولازم الترانزستور اللي عندك يتحمل تيار الحمل اللي موجود معاك. كمان هنحتاج مكثف 470 مايكرو، والجهد طبعا يكون اعلى من جهد التشغيل. يعني اذا كنا هنشغل على 12 فولت يكون حد ادنى 16 فولت زي اللي معانا ده. ومقاومة من 10 كيلو حتى 30 كيلو. تعالوا مع بعض نرسم دايرتنا وبعدها هننفذ. قبل ما نبدأ كمقدمة لازم نعرف ان اي مسفت بيعمل من خلال جهد الجيت او جهد البوابة، وفي جهد معين يبدأ عنده تمرير تيار، وفي جهد بيكون المسفت كسويتش او كمفتاح، يعني بيمرر تيار كامل للحمل. مسفت وموصل مع حمل، والحمل موصل مع موجب المصدر 12 فولت، وهنا درين والسورس والجيت، والجيت موصل من خلال مقاومة 15 كيلو، ومكثف 470 مايكرو فاراد، وده موصل مع الأرضي، وهنا سالب الباور. فعند توصيل التيار يكون على الجيت 0 فولت عند أول لحظة، وعند مرور تيار وشحن المكثف ووصوله لجهد تشغيل جيت المسفت اللي هو لو افترضنا 3 فولت، يبدأ المسفت يمرر تيار بسيط ويعمل كمقاومة متغيرة على حسب جهد الجيت، وبالتالي هيبدأ الجهد هنا في الانخفاض. فنرجع للمنحنى بتاعنا، قلنا عند 3 فولت هيبدأ تشغيل المسفت في النقطة دي، هيبدأ انخفاض جهد الجيت، وبالتالي هيكون في فرق جهد على الحمل ويبدأ في العمل. وعند جهد ال4 فولت مثلا المسفت هيمرر أقصى تيار ممكن وانخفاض جهد الدرين إلى ما يقرب من الصفر فولت، وهنا بيكون الحمل يعمل بالفول باور، والجهد هنا هيكون تقريبا صفر فولت، والمسفت تقريبا عامل سويتش ووصل الدرين بالأرض. نتحكم في الفترة دي، نزود المدة أو نقللها على حسب قيمة المكثف وقيمة المقاومة. هنزود المقاومة وبالتالي المدة دي هتكون أطول، ومرحلة تدرج التشغيل للمحرك هتكون مدة أطول. لو حابين نقلل المدة دي ممكن نخفض قيمة المقاومة أو نخفض قيمة المكثف. ودي فكرة عمل دايرتنا النهاردة. تعالوا مع بعض ننفذها. زي ما قلنا معانا مسفت باور، هنوصل سالب المكثف مع السورس
وموجب المكثف مع الجيت. والمقاومة 15 كيلو مع الجيت. دي مقاومة شحن المكثف. وهنوصل المحرك، وهنشوف في الأول المحرك على ال 12 فولت عند التشغيل المباشر ومع دايرتنا. طبعا هنا أنا حابب أقيس الجهد علشان نشوف هل الموسفيت هيأثر على الجهد اللي داخل للحمل ولا لأ. أولا هنشوف تشغيل المحرك بدون الدايرة وتشغيل مباشر. طبعا ملاحظين حضراتكم في تيار بدء عالي واهتزاز قوي للمحرك، وده طبعا بيعني عمر افتراضي أقل للمحرك وتيار عالي عند البدء. تعالوا نقيس الجهد على المحرك. هنظبط على 12 فولت بالظبط علشان نقارن فولت بالظبط زي ما حضراتكم شايفين. طيب تعالوا نشغل من خلال الدايرة بتاعتنا ونشوف هل الموسفيت هيأثر على الجهد اللي داخل للمحرك ولا لا. طرف هيتوصل بالموجب والمقاومة لشحن المكثف، والطرف الموجب من المحرك، وبالتالي هنربط موجب المحرك مع المقاومة بالشكل ده. الطرف التاني هيكون مع الدرين وهو الجزء المعدني من الموسفيت بالشكل ده. وهنوصل السالب الباور سبلاي مع السورس، وهنشوف بدء المحرك مع بعض. طبعا ملاحظين حضراتكم بدء هادئ جدا ومفيش اي اهتزازة للمحرك. وتعالوا مع بعض نشوف الجهد اللي على المحرك حاليا. ادي طرف سالب المحرك والموجب زي ما حضراتكم شايفين، الجهد 12 فولت بالظبط. طيب تعالوا تاني نشغل المحرك مباشر ونشوف. نوصل كده. طبعا ملاحظين اهتزازة الموتور والجهد 12.1 12.1. جرب تاني تشغيل الموتور مع الدايرة. طبعا هنا ممكن نفرغ المكثف او نوصل مقاومة كبيرة في حدود 100 كيلو او 200 كيلو مع المكثف لتفريغ الشحنة، عشان الدايرة كل ما نيجي نوصل او نشغل الموتور يبدأ شحن من الصفر. ولكن في حالتنا بيفرغ الشحنة بتاعته ولكن بشكل بطيء. تعالوا نوصل كده. ملاحظين مع بعض بدء هادئ جدا للمحرك وفي نفس الوقت متدرج بشكل مظبوط. تعالوا نقيس الجهد. تقريبا نفس الجهد بالظبط. انا عندي الباور سبلاي بيرفع وينزل بيه الملي فولت زي ما حضراتكم شايفين، تقريبا نفس الجهد ومفيش اي سخونة في الموسفيت. طبعا بيكون في فرق جهد بالملي فولت، ده لو المحرك بيسحب تيار عالي يعني 5 امبير 10 امبير 20 امبير، ممكن نلاحظ انخفاض في الجهد بالملي فولت وكمان سخونة الموسفيت. ولذلك انا قلت لكم في بداية الفيديو ممكن نزود قدرة الدايرة دي باضافة اكثر من موسفيت وهيت سينك للموسفيت. وبالتالي لو وصلنا 3 موسفيت او 4 موسفيت مع هيت سينك كبيرة
نقدر نشغل محركات ممكن بال10 امبير و20 امبير وحتى ال50 امبير. وزي ما شفنا بدء ممتاز للمحركات، وفي نفس الوقت دايرة بسيطة جدا يقدر أي حد ينفذها بنفسه. شكرا لحسن المشاهدة، ونلتقي في فيديو قادم إن شاء الله. ما تنسوش دعمنا بلايك واشتراك في القناة وتفعيل الجرس، ونلتقي في فيديو قادم بإذن الله. سلام.